بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. ما شاء الله. وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. ما شاء الله. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي. ما شاء الله. أحسنت. وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. ما شاء الله. أحسنتم. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. ما شاء الله. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. ما شاء الله. الله. وحفظنا من كل شيطان رجيم إلا
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. ما شاء الله. واجعلنا من الصالحين. وإن من شيء إلا عندنا خزائن وما ننزله إلا بقدر معلوم. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. ما شاء الله. وإن من شيء إلا عندنا خزائن ما شاء الله. وما ننزله إلا بقدر معلوم. ما شاء الله. وأرسلنا الرياح لواقع فأنزلنا من السماء ما شاء الله. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه. الله الله. بارك الله. فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه. وما أنتم له بخازنين. فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما
الله. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستقدمين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. ما شاء الله. الحلقة الثانية. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها ما شاء الله. بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. الله ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. أخرج
الله. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان يوم يتذكر الإنسان ما سعى جميل ما شاء الله. وبرزت الجحيم لمن يرى فأما